السلام عليكم الاخوان. اليوم بغيت نتكلم على الشهى اخفاق ملف المغربي في استضافه كاس العالم 2026. الاخفاق كان شيء منتظر، وكنا تنقولوا دائما عافاكم ما تبيعوش الوهم المغاربه، ما تبيعوش الوهم للناس وتقولوا حنا عندنا ملف متكامل وعندنا حظوظ كبيره وعندنا واحد المجموعه ديال الاتحادات واقفه بجنبنا وغادي تساندنا. كنا ديما تنقولوها عافاكم عندكم انكم تبيعوا الوهم للناس. والكارثه العظمى بالنسبه لي انا هو لما خفق الملف المغربي، عوض اننا المسؤولين والناس اللي تيفهموا في هذا الدومين يقولوا الصراحه ويقولوا الحقيقه ويقولوا الواقع، يقولوا للناس على اننا حنا خفقنا لعده اعتبارات، اننا حنا اصلا ما مستعدينش نضموا كاس العالم، ما عندناش الامكانيات، ما عندناش ملاعب. والمساله الثانيه هو اننا حنا ما عرفناش كيفاش ندرسوا الملف ديالنا، وما عرفناش كيفاش نروجوا الملف ديالنا خصوصا في القاره العجوز، القاره الاوروبيه. عوض ان نقول هضره كامله بدينا نهضروا على مساله المؤامره، الوحده العربيه، الوحده الاسلاميه، الجامعه العربيه، المجلس الخليجي العربي الى اخره. تنكذبوا على الناس. السعوديه ما صوتش علينا، السعوديه كونت واحد اللوبي باش يكون ضدنا. يعني كفانا، كونوا واقعيين مع نفوسكم الاخوان، الله يرحم بها الوالدين. لاش نبقاو نكذبوا على نفوسنا؟ لاش نبقاو نكذبوا على نفوسنا؟ نكونوا واقعيين ونقولوا للناس الصراحه، ونقولوا للناس الحقيقه. راه ما نضمناش كاس العالم لان فعلا ما تنستحقوش نضموا كاس العالم، ما عندناش الامكانيات، ما عرفناش كيفاش ندرسوا الملف. هذا هو الواقع. ماشي معكم بعيد، الان كلشي تيقول والسعوديه خذلونا، الدول العربيه خذلاتنا. وماشي معكم بعيد، حتى لو ان هاد الدول اللي ما صوتاتش المغرب كون انها صوتات المغرب، بالاضافه الى الدول الافريقيه بما فيهم جنوب افريقيا، كنا على الاقل الماكسيموم كنا نوصلوا واحد 85 86 صوت. يعني باقي فرق كبير وفرق شاسع ما بين المغرب وما بين الملف الثلاثي. لو اننا كونوا واقعين، لو اننا ضيعنا الفرصه استضافه كاس العالم بواحد الفارق ديال 5 الاصوات 6 الاصوات حتى 10 الاصوات، نقدر نضم صوتي لهاد الناس ونقولوا فعلا خوتنا العرب خدعونا. اما الفرق راه هو شاسع عباد الله. فعلاش انا نبدا باش نموه الشارع المغربي عوض انه يطالب بمحاسبه هاد الناس اللي كانوا شادين الملف، عوض اننا نطالب بالمحاسبه؟ فانا بغيت نشتت الشارع المغربي ونبدا نقول لهم لا، حنا راه تعرضنا للمؤامره. لا السي، ما كاين لا مؤامره اللي يحزنون. السعوديه راه كانوا واقعيين وكانوا واضحين معاكم من البدايه، جاو عندكم وقالوا لكم حنا ما غاديش نصوتوا لكم. الناس كانوا واقعيين، هذا واقع. من حقهم السي، من حقهم ما بغاوش يصوتوا لنا داك شغلهم هذاك. الدول الاخرى كذلك بينات، ساوث افريقيا كذلك بينات. فاحنا كنا عارفين ان الدول ما غاديش تصوت لينا، ورغم ذلك بقينا نبيعوا الوهم للناس. عباد الله، راه هذه 5 مرات تنطلبوا كاس العالم، استضافات كاس العالم، وما عندناش ملعب واحد مواصفات عالميه، مواصفات دوليه. واش هذه ماشي اضحوكه؟ شوف شحال من عام، من 2009 من 1990 وحنا تنطالبوا باستضافه كاس العالم، ما عندناش ملعب واحد ما عندناش. راه فاش جات تاسك فورس تشوف تقلب على التيرانات، راه لقاتهم فيهم الديفوات وفيهم عيوب. فنكونوا واقعيين، الله يرحم بها الوالدين. ما عندناش مطار واحد نقولوا هذا مطار يعني دولي وفي المستوى في الامور، ما عندنا والو. نبقاو نضحكوا على الناس. والطامه الكبرى، هذه هي الطامه الكبرى، كانوا تيبيعوا للناس الوهم. تيقول كاسيدي اوروبا معانا، اوروبا كلها معانا، لان قال كاسيدي اقوى نقطه في الملف المغربي هو العامل الجغرافي، قرب المغرب من اوروبا. يعني اوروبا في صالحها كاس العالم تنظم في المغرب. كانوا يكذبوا علينا عباد الله وتيقوا هاد الاكذوبه وما مشوش اجتهدوا، ما مشوش خدموا. راه اوروبا او الاصوات الاوروبيه هي اللي خلقت الفريق. حنا كنا عارفين على افريقيا غادي يكونوا معنا، كنا عارفين الدول في اسيا شي غادي يكون معنا شي يكون ضدنا، كنا عارفين امريكا اللاتينيه هذوك غادي يكونوا غادي يمشيو، وامريكا الشماليه غادي يمشيو مع الملف الثلاثي. ولكن اوروبا واش حنا خدمنا؟ راه ما خدمناش.
واش حنا خدمنا مشينا اجتهدنا مع الدول الاسكندنافيه نجيبوا الاصوات ديالها؟ وعباد الله والصبليون عباد الله بعد هنا تقريبا مسافه ديال 30 متر 40 كيلومتر ما صوتوش لينا. كانوا تيكذبوا علينا في الاعلام، تيقول اسبانيا في صالح المغرب ياخذ كاس العالم باش تستافد، الفنادق غادي يستافدوا، الناس غادي يجلسوا في اسبانيا ويجيو يتفرجوا في المغرب ويرجعوا لاسبانيا. كانوا يكذبوا علينا. والصبليون عباد الله جيرانكم اللي مستافدين منا وتياكلوا الحوت ديالنا والخضره ديالنا ما عقلوش علينا. الصبليون البرتغال هادو دول عباد الله اللي من المفروض انهم يكونوا معانا يصوتوا المغرب، ما صوتوش. اوروبا هي اللي خلقت الفريق. بان على ان الناس اللي كانوا مكلفين بهذا الملف ما قدروش يمشيو لاوروبا ويقنعوا الاوروبيين، يقنعوا بولونيا ويقنعوا بريطانيا ويقنعوا الدول العظمى في اوروبا. واللي عجبني في الامر انا بكل صراحه هي ديك جايبين بعض اللاعبين القدامى، اللاعبين الكبار من حجم ماتيوس لاعب كبير يعني نحترموه ونقدروه، عطا الله شحال عاطنا ديال الفلوس، وجايبينو لمراكش فرحانين به وياكل طنجيه ويدور في جامع فنا الى اخره، على اساس باش يقنع. هذا سفير ديال الملف المغربي باش يقنع الدول الاوروبيه ويقنع غير الاتحاد الالماني، يقنع غير بلادو. بعدا المانيا صوتت ضدنا عباد الله. كفانا نبقاو نضحكوا على الناس عباد الله. اجي نقولوا الحقيقه، نقولوا كان هناك واحد الاستخفاف بالشارع المغربي، راه ما خدمناش، راه بعنا الوهم للناس. نقولوا للناس الحقيقه، مابقاوش نبقاو نقولوا المؤامره، ما كاين لا مؤامره الا يحزنونا عباد الله. مابقاوش نقول لا التدخل ديال الرئيس الامريكي ترامب، السياسه، مابقاوش نضحكوا على نفوسنا. السياسه والكره راه خطين مستقيمين، راه يبقاو دائما كاينين هادو ديما يبقاو الكره والسياسه. من نهضروا على كاس العالم والاولمبي ضروري يكون تدخل ديال السياسه. حنا شفنا كيفاش روسيا صوتات الملف الامريكي عباد الله. يلا كلشي تيقول لك لا روسيا معانا، شوف شنو واقع ما بين روسيا وما بين الامريكان. لا روسيا معانا. روسيا عباد الله صوتات الملف الثلاثي. ما نبقاوش نحكوا على نفوسنا، ما نبقاوش نقول لا السياسه راه ما خصهاش تدخل، والتدخل ديال الرئيس الامريكي هو اللي راه شفنا حنا قبل ما يبدا كاس العالم. الرئيس بوتين دار رساله بعثها للناس، بعثها للعالم، تكلم. ماشي الرئيس ديال الاتحاد الروسي ولا شي مسؤول روسي لا، الرئيس ديال البلاد هضر وتكلم باش مرحبا بكم في روسيا. راه ضروري السياسه تكون داخله في الكره. مابقاوش نحكوا على نفوسنا. وبالتالي باش نرجع للنقطه الاساسيه، وعافاكم ما تبقاوش تبيعوا الوهم للناس. هاد الصحافه، راديو مارس والاعلاميين كلهم ما كاينش عباد الله واحد يبغي يقول كلمه حق، واحد يقول اسيدي راه بيعتونا الوهم، كذبتوا على الناس، حنا ما نستحقوش كاس العالم، ولا بقينا غاديين بهذا السيستم وبهذا الخطوات راه عمرنا ما نظموا كاس العالم. النهار اللي غادي تولي الفيفا ترشق ليها تبغي تعطي كاس العالم لافريقيا، غتكون شي دوله اخرى طلعت وبنات وفعلات ودركات. اما حنا بقينا غير هاد الوتيره عمرنا ما نظموا كاس العالم. وكذوبه وسيدي قالك اسيدي حنا غنبقاو غاديين على المشاريع اللي قلنا غادي نمشيو عليها. واش نضحكوا على الناس؟ حنا شنو نديرو ب 11 تيران عباد الله؟ اش غنديرو حنا ب 11 ولا 12 تيران الا ما كناش غنضموا كاس العالم؟ هكا تقول لي نبنيو السبيطارات، نبنيو المدارس. واش عباد الله بلاد اللي تخرج وما فيهاش حاشاكم الطواليت في الزنقه دي بلاد بغات تنظم كاس العالم؟ دابا تصور معايا، دابا اوروبي تينزل المغرب تيدور في كازا بغا يقضي الحاجه، فين غادي يمشي؟ خصو يمشي القهوه يبدا يطلب الكارسون باش يدخلو. ما نبقاوش نضحكوا على نفوسنا عباد الله، ما نبقاوش نبيعوا الوهم للناس. كنت نتمنى المسؤولين على الملف يعترفوا ان كانت هناك اخطاء ارتكبت، باش الاعتراف بالخطا والقيام بالنقد الذاتي هو اللي تيخليك وتيساعدك باش تزيد قدام. اما لا بقيتي تضحك على راسك تقولي لا حنا هادشي خصو يداد لنا وهادشي اللي ما عطاش الله والسياسه، راه عمرنا ما غنزيدو قدام. نكونوا واقعيين. اللي خلق الفريق هما الاصوات ديال اوروبا، لاننا حنا ما خدمناش في اوروبا. خوتنا صوتوا لينا، طاليان وهولندا وبلجيكا وفرنسا هادو كنا عارفين ما يصوتوا لينا لعده اعتبارات. ولكن الدول الاخرى اللي ما عندناش معهم شي علاقات قويه
هذوك الدول كان المفروض انك تمشي عندهم تكلم معاهم، تبين لهم انك راه عندك ملف قوي، وتحاول انك تنزع الاصوات ديالهم، تاخذ الاصوات ديالهم. ديما تنقولها كاس العالم راه فيه الدبلوماسيه وفيه السياسه وفيه الاقتصاد وفيه كلشي. ما بقاوش حنا نبقاو غير نكذبوا على الناس. عافاكم وعطاونا كاس العالم باش راه الشعب راه شغوف، راه كاع الشعوب في العالم شغوف بكره القدم. واش تبغوا دو كاس العالم فابور؟ نتمناو ان الناس يراجعوا نفسهم ويعرفوا الحقيقه ديال اكتوبر، ديال المؤامره. راه ما كاين لا مؤامره لا يحزنون، ما كاين لا مؤامره لا يحزنون. نعترفوا ونتمنى تكون هناك محاسبه. راه فلوس صحيحه عباد الله تخسرات، تصرفات فلوس صحيحه. فين مشات هاد الفلوس؟ واش كانوا واحد دبروا الناس الامور بالشكل اللي خصها تكون؟ راه فلوس عباد الله، فلوس الشعب مشات، وفي الاخر ما كاين والو. وفي الاخر تيكذبوا عليك تقول لك المؤامره السعوديه ولا الله يهديك، الله يهديك. قطع العلاقات. وانت السعوديه شنو بغات دير بالمغرب اسيدي؟ السعوديه شنو ما دير بالمغرب؟ راه حنا محتاجين للسعوديه، راه حنا محتاجين الامارات. راه اليد العامله تمشي من المغرب تمشي لذاك البلاد. راه الاستثمارات ديال السعوديه وديال الامارات تجي عندنا المغرب. راه حنا اللي محتاجين دوك الناس، دوك الناس ما محتاجينش لينا حنا. شي وحدين تيجي اصوات لا المؤامره، قطع العلاقات، قطع الرؤوس. واسي الله يعاونك، اسي الله يعاونك. الحمد لله، الحمد لله بعدا من خوتنا الجزائر وموريتانيا والتوانسه ومن بعد صوتوا لنا. الحمد لله. اما كتكون كارثه اعظم كون ما صوتوش لينا. وبالتالي فنتمناو المسؤولين يكونوا واقعيين ويقولوا الصراحه للناس، ونتمناو رجال الاعلام راديو مارس وما شابه راديو مارس يكونوا واقعيين ويبعدوا عن المؤامره. والسلام عليكم.